الوالد وصاني على ثلاثة الناس ما ديرش فيهم الثقه. هذاك اللي كيشرب اتاي بلا نعناع، والاخر اللي كيشرب القهوة كحلة على الريق، واللي ما عندوش ديفيسكا. اسيروا تفرقوا لي على ديفيسكا ديالي. هذا بسطوف ديما ساكت عليه البيكوب. وهذا حسن راجل المهمات الصعبة، من نهار خدا الكازيرو 1 S خوا على بسطو في السوق، كيدير بها كل شيء، يهز معاك الصنادق، الكراطن، وحتى الرحيل. يلا سيدي يلا سيدي، راه تابعنا عرس، باش نباتو هنا. راه بطال، راه بطال، انت كتعاون. شوف حبيبي، انت يا نهار غادي تكبر ان شاء الله، غادي تاخذ واحد البيكاب ديفيسكا بحال ديالي. عرفتي اش غدير بها؟ غادي تبقى تمشي بها وتهز بها السدادر والثلاجه، وتا الحولي تا هو غادي تهزو، فهمتيني؟ يلا سير سير حبيبي عند ماماك، ما بقاش تهز الكراطن الكبر منك. سير يا بابا، سير يا بطال. لا ديفيسكا ديالي يا اخوان، الله يجزيكم بخير. شوف الحاجة، شوف يا الدراري هادو الباسلين. ايه يربي معاك حتى الدراري ويفك مشاكل الجيران، غير هو ما تقربش ليه البيكوب ديالو. حيدنا من الحاجة الديفيسكا ديالي. اسي او سيري في حالك، حيدا اتفرقوا على الديفيسكا. بعدوا لي، بعدوا لي الديفيسكا ديالي، بعدوا الديفيسكا ديالي، بعدوا الديفيسكا ديالي. ايوا زدنا فيه شوية ياك، ولكن اللي بصح هو ان كازيرو 1 S عليها تعول، ما كتقولش اي اقتصادية، والبلاطو ديالها كيهز اكثر من طون ونص ديال الثقل. طلع فيك وفي اللي عزيز عليك، ومع اورو 6 b طلع حتى في البيئة. ديفيسكا ولا بلاش.